هنا قدامكم النسخة الاصلية. اليوم راح ادليكم على مكان بباب الشرجي عن طريق ساحة التحرير، مكان كلش قديم واثري. كملوا وياي ال vlog الاخير وجولات عبد الله الشحني. هنا الجراج تكمل للاخير، اكو بوابه زرقاء سحريه. راح ادليكم على المكان الموجود هنا مال تصليح. زرقاء هنا قدامكم السحريه، اول ما تطب لها تاخذ على يدك اليسرى. الشارع هنا قدامكم من البداية، هسه حكملكم للاخير. دائما عبد الرحمن يختار لكم اماكن الغريبة ببغداد بباب الشرجي. لا تنسى ال like والمتابعة. افتريت على ايدي اليسرى، تاخذ شوية اللي قدام، راح ادليكم على الفرع الموجود هنا، مصلحين كلش قديمين. كم سيد سعد ابو حيدر باع شلون يصلح الراديو. سيد سعد، ايش صار لك بهاي المهنة؟ صار لي بالمهنه من 85. من 25 ونازل، يعني راح نطلع اقدم جهاز راديو. باع شلونه؟ هذا من يا سنة هذا؟ هذا مواليد السبعينات، يسمونها اجهزة اوروبية. ايش سعره هذا هسه تقريبا؟ اوروبية، هذا ينباع بال60. قدامكم مصلح مال البلازما. لكم المحل الثاني، محل عادل الجنابي، هذا يعني سعره تصليحه 140 يعني. اي، تصليحه اذا كارت 40 45، اليد مالته هاي هم غالية. ايش قد تقريبا؟ يعني تصليحها من 20 وجوه. قدامكم بنهاية الشارع مصلح مال سكوترات. شوف التصليح هنا يصير على هذا الميز. السكوتر كلش قوي هم من يصلحه، اي عطل يصير عندكم هنا اقوى واحد مصلح بباب الشرجي. شغالات همين، اي ماكينة مال حلاقه نسائية، ايش قد سعرها تقريبا؟ على 10,000 دينار. 15 اكو ب 10، يعني تقريبا هسه الشاشة تقريبا ايش قد سعرها اذا صلحتها، اذا خلصتها؟ لا، كملتها. 20,000. ب 20,000، 50. 150. هاي هي حاسبه هاي. ال HP. ال HP. Core i5 جيل السادس. عشت لك، يعني هاي تصلحها انت وتبيعها، مو؟ نعم. انت هم تبيع حاسبات؟ يعني مرات. ب 20,000 دينار، اذا تضل مثل تفلشه انت تصلحها. حلو. ال LED 30,000. 30,000، تمام. كل شيء على حسب المواصفات مالته. هاي تصليح هذا؟ هذا قسم تصليح وقسم تفصيخ يعني. عندك ال HP وال Apple وال Dell. نعم. كل شيء تصلح انت هنا بباب الشرجي. عشتي.